ابشروا والله بالفطور. فاين وما ادري وش هو. هذا ما غير مناديل. ها؟ هذا مناديل، انت جبنا مناديل. اكل من المناديل انت اشبع يا ابو حسن. اكل من المناديل انت، أنا ما أكل من المناديل، حطنا الباب. الرودس في المناديل. الله يجعله بالعافية. ابو ربيع ايش طلبت؟ تندوري. الله يكثر خيرك ابو سالم، يجد عليك ولا يهينك. الرجال الطيب والله استقبلنا ورحبنا وودانا، الله لا يهينك، طول عمرك. والله 7 انعام، والله 7 انعام. كذا كله مو بحقكم الحين ترى. الله لا يهينك، عجلات. الله يطول عمرك، يبيض وجهك. هذا سناب ولا يوتيوب ولا وش يعني بالضبط؟ سناب هذا من انت تجيب انت اللي ما غلط، احنا نفطر. ما كذا قفل سناب. خليني اقفل على الوجه الطيب. على خير نرجع. اللقمة يتحدر. كلامك الرخم. انا ماني برخم يا بندر. ليش ما تحدر بالليل؟ ما ادري، هي خوف، هو توتر، هو ما ادري من يوم اصبحت وانا من. لا والله خوف من المكسيك، اخذ العلم ولا خاف. تاقى يا اخوك. اي والله. والله بطني مغصني يا انا. ها شوف البرجر يقول بطني مغصني، اجل لو ما مغص وش ياكل الطاولة؟ كل هذا مغص. الله يجعله بالعافية. طيب اليوم المباراة، نبى توقعاتكم بما احنا جالسين. عليكم السلام ورحمة الله. يا رب يا رب يا رب. من وين؟ يا حبيبي. اهلا باهل مصر، اهلا يا حبيبي، اهلا باهل اليمن. اهلا وسهلا على راسي. الله يجزاكم خير يا رب، الله يجزاكم خير. فايزين من يوم شفنا. اصلا واضح اللخبطة، الرجال يقول لك مصري وتقول اهلين باهل اليمن. هذا مصري والثاني يمني. تقدر تاكل؟ تقدر تاكل انت؟ تقدر تاكل؟ انا اسف.